مرحبا بكم يا أصدقاء. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم سنغوص في واحدة من أكثر الظواهر الطبيعية إثارة للرعب والدهشة على حد سواء. إنها ظاهرة إعصار النار التي تبدو وكأنها من قلب الجحيم نفسه. تخيلوا إعصاراً قوياً، لكنه مكون بالكامل من النيران المستعرة التي تلتهم كل شيء في طريقها. هذه الظاهرة ليست خيالية ولا مقتبسة من أفلام الرعب، بل هي حقيقة مرعبة تحدث في العالم الواقعي. فما هي هذه الظاهرة؟ وكيف تتشكل؟ وماذا حدث للمدن التي واجهتها؟ استعدوا لاستكشاف واحدة من أكثر الكوارث الطبيعية ندرة ورعباً. فلنبدأ. إعصار النار، المعروف أيضاً باسم عمود النار أو دوامة النار، هو ظاهرة طبيعية نادرة وقوية تجمع بين عناصر الرياح والنار لتشكل دوامة نارية هائلة تدور بسرعة عالية. هذه الأعاصير يمكن أن تتشكل خلال حرائق الغابات الضخمة، حيث تؤدي الظروف الجوية المثالية إلى تكوين عمود دوار من اللهب يمتد إلى السماء، مسبباً دماراً هائلاً في مساره. لكن ما يميز إعصار النار عن الحرائق العادية هو قوته التدميرية وسرعته في الانتشار. فبينما قد تكون الحرائق العادية مدمرة، فإن إعصار النار يجمع بين حرارة اللهب وشدة الرياح، مما يجعله قوة مدمرة لا يمكن التنبؤ بها أو السيطرة عليها بسهولة. تشكيل إعصار النار يتطلب توافر عدة شروط بيئية معقدة، تبدأ عادة بحريق كبير وممتد. دعونا نلقي نظرة على المراحل الأساسية التي تؤدي إلى ظهور هذه الظاهرة. 1. الحرائق الكبيرة والمستعرة. الخطوة الأولى في تشكيل إعصار النار تبدأ بحرائق كبيرة في الغابات أو المناطق القابلة للاشتعال. في مثل هذه الحرائق تنتج النيران كميات هائلة من الحرارة التي ترتفع بسرعة في الهواء، تشكل عموداً من الهواء الساخن فوق المنطقة المشتعلة. 2. الهواء البارد والرياح القوية. عندما يرتفع الهواء الساخن ينخفض الضغط الجوي في المنطقة المحيطة بالحريق، مما يجذب الهواء البارد من المناطق المجاورة إلى الداخل. إذا كانت الرياح قوية بما يكفي، فإنها تبدأ في الدوران حول عمود الهواء الساخن. 3. الدوامة النارية. بمجرد أن تبدأ الرياح في الدوران، يمكن أن تبدأ الدوامة في التشكيل. هذه الدوامة تجذب النيران نحو مركزها، حيث تلتف النيران حول العمود الهوائي مكونة دوامة نارية. مع استمرار تغذية الرياح للنيران والدوامة، يزداد حجم الإعصار وقوته. 4. الاستمرارية والتضخم. مع استمرار وجود الرياح والحرائق، يستمر إعصار النار في النمو والتضخم. يمكن أن يصل ارتفاع الدوامة النارية إلى مئات الأمتار، ويمكن أن تمتد ألسنة اللهب إلى مسافات كبيرة، مما يزيد من الدمار الذي يسببه الإعصار. أعاصير النار عبر التاريخ. أمثلة واقعية رغم ندرتها، فقد حدثت عدة حوادث كارثية عبر التاريخ، حيث تسببت إعاصير النار في دمار واسع النطاق وموت الآلاف من الناس. دعونا نستعرض بعضاً من أشهر هذه الحوادث. 1. إعصار النار في طوكيو 1923. في عام 1923 ضرب زلزال كانتو الكبير منطقة طوكيو، وتسبب في دمار هائل. الزلزال أدى إلى اندلاع حرائق في العديد من أجزاء المدينة. نتيجة لذلك تشكل إعصار ناري هائل في وسط المدينة. هذا الإعصار الناري اجتاح العديد من الأحياء، مما أدى إلى مقتل أكثر من 38,000 شخص في غضون دقائق معدودة. لقد كان الحدث واحداً من أكثر الكوارث الطبيعية دموية في التاريخ الياباني، حيث تحولت المدينة إلى جحيم حقيقي بسبب الدوامات النارية التي انتشرت بسرعة لا تصدق. 2. إعصار النار في دريسدن 1945. في فبراير 1945 شهدت مدينة دريسدن الألمانية واحدة من أكثر الكوارث الجوية دموية في تاريخ الحرب العالمية الثانية. قصف الحلفاء للمدينة باستخدام قنابل حارقة أدى إلى اندلاع حرائق ضخمة في كل أرجاء المدينة. الرياح القوية التي كانت تهب فوق المدينة تسببت في تشكيل إعصار ناري هائل. هذا الإعصار دمر أحياء كاملة، وأسفر عن مقتل عشرات الآلاف من المدنيين، وأدى إلى صهر الزجاج في الشوارع وتحويل المدينة إلى بحر من النار. 3. إعصار النار في كامبرا 2003.
في عام 2003 شهدت العاصمة الأسترالية كامبرا واحدة من أسوأ الكوارث الطبيعية في تاريخها. حرائق الغابات التي اشتعلت في المناطق المحيطة بالمدينة أدت إلى تشكيل إعصار ناري هائل. هذا الإعصار اجتاح ضواحي كامبرا مسبباً دماراً هائلاً، حيث احترقت مئات المنازل وقتل 4 أشخاص وتشرد آلاف السكان. لقد كانت تلك الليلة مرعبة لسكان كامبرا، حيث رأوا دوامات النار وهي تلتهم كل شيء في طريقها. إعصار النار ليس مجرد ظاهرة مرعبة، بل هو أيضاً كارثة طبيعية ذات تأثير تدميري هائل. فإعصار النار يمكنه تدمير المنازل والأشجار والبنية التحتية في لحظات. الحرارة الناتجة عن هذه الظاهرة يمكن أن تصل إلى درجات حرارة لا يمكن تخيلها، حيث يمكنها إذابة المعادن وتبخير المياه في غضون ثوان. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يتحرك إعصار النار بسرعة كبيرة، مما يجعل من الصعب للغاية الهروب منه. الرياح القوية التي تحيط بالإعصار يمكن أن تحمل ألسنة اللهب بعيداً، مما يؤدي إلى اشتعال حرائق جديدة في المناطق المجاورة، مما يزيد من حجم الكارثة ويجعل السيطرة عليها شبه مستحيلة. على الرغم من أن أعاصير النار ظاهرة طبيعية مرعبة، إلا أن العلماء يعملون بجد لفهمها ومحاولة التنبؤ بها. باستخدام البيانات الجوية والتقنيات الحديثة، يحاول الباحثون فهم الظروف التي تؤدي إلى تشكيل هذه الأعاصير النارية. من خلال دراسة الحرائق الكبيرة والرياح القوية، يأمل العلماء في تطوير نماذج تنبؤ يمكن أن تساعد في تحذير الناس قبل حدوث هذه الكوارث. ومع ذلك، لا يزال التنبؤ بإعصار النار بدقة تحدياً كبيرا، فالظروف التي تؤدي إلى تكوين هذه الظاهرة معقدة للغاية وتختلف من مكان إلى آخر. لذلك، تظل الوقاية هي الحل الأفضل، من خلال مراقبة الأحوال الجوية والحرائق بشكل دقيق، ومحاولة تجنب إشعال الحرائق في المناطق المعرضة للخطر. ظاهرة إعصار النار لم تقتصر على الواقع فقط، بل وجدت طريقها إلى الثقافة الشعبية والخيال العلمي. ففي العديد من الأفلام والروايات تم تصوير أعاصير النار كقوة مرعبة لا يمكن إيقافها، تلتهم كل شيء في طريقها. هذه الأعمال الفنية غالباً ما تسلط الضوء على القوة المدمرة لهذه الظاهرة، وتصورها كرمز للدمار الذي يمكن أن تسببه قوى الطبيعة. من بين الأعمال الشهيرة التي تناولت إعصار النار هو فيلم The Towering Inferno الذي صدر في السبعينات، والذي يصور كارثة حريق هائل يلتهم ناطحة سحاب ويؤدي إلى تشكيل إعصار ناري داخلي. هذا الفيلم، رغم أنه ينتمي إلى الخيال، إلا أنه يعكس حقيقة القوة التدميرية للنار والرياح عندما تجتمع معاً. إعصار النار يذكرنا دائماً بأن الطبيعة تمتلك قوة هائلة لا يمكن للإنسان السيطرة عليها بالكامل. ورغم كل ما توصلنا إليه من تقدم علمي وتقني، تظل هناك قوى طبيعية تفوق قدرتنا على الفهم والتحكم. هذا يدعونا إلى احترام الطبيعة والاستعداد لمواجهة أي ظرف يمكن أن يحدث. إعصار النار هو تحذير من الطبيعة يذكرنا بأنها، رغم جمالها وإلهامها، يمكن أن تكون مدمرة وقاسية. ولذلك، علينا أن نتعلم كيف نتعايش مع هذه القوى، ونعمل على تقليل تأثيرها من خلال العلم والتخطيط السليم. إذا استمتعتم بهذه القصة عن إعصار النار، وأردتم معرفة المزيد عن الظواهر الطبيعية الأخرى الغامضة والمثيرة، فلا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا أول من يعرف عن الحلقات الجديدة. شكراً لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة من قناة المليار الذهبي.